السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بألف خير إن شاء الله. فكما العادة ما تبخلوش علينا بلي اللايك ديالكم على أساس باش ما نتسينالاوش، وكذلك الضغط على زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، وشكرا لكم. فبكم هذه القناة غادي تزيد لقدام، وبكم غادي تكون على الوجود. إذا ما تبخلوش علينا بالدعم ديالكم، وشكرا لكم وجزاكم الله كل خير. ففي هذا الفيديو هذا غادي نتحدثوا على الورطه، واللي هي ورطه كبيره اللي دارت راسها او اللي وقعت راسها المغنيه فيها، وبالخصوص ومع الزوج ديالها كذلك مع بلاتينيوم ريكوردز. فهي هذه الشركه هذه غادي نقول لكم غير هذه الشركه شكون هي. فهي شركه انتاج فنيه عربيه سعوديه مملوكه من طرف الفنان السعودي راشد الماجد، بشراكه مع مجموعه من قنوات MBC الفضائيه، وتاسست عام 2017، وبلدها الاصلي السعوديه، والموقع الرسمي ديالها هي الامارات العربيه المتحده، وبالضبط بدبي. وبعد ذلك غادي نتحدثوا المبلغ الكبير اللي غادي تخلص، وان هناك اشياء ومستجدات اخرى والتي غادي تجرهم السيسي، او يمكن يجعلهم يقومون ببيع كل ما عندهم في المزاد العلني. وكما اننا سنقوم بالرد على ما جرى لها في مشكل مع الفنان راشد الماجد، حيث ان المحكمه حكمت في سنه 2017 انه لم يكن هناك شيء، وسنوافيكم ان شاء الله بالدليل. فهو دليل قانوني، والذي من خلاله يتأكد أن الأخبار اللي تداولت على منصة اليوتيوب فهي أخبار صحيحة 100%. فكما كيعرف الجميع فهذه هي التدوينة اللي حطات المغنية على الحساب ديالها في الانستغرام. فهي دارت واحد العقد، وهذا في واحد الفترة مع هذه الشركة، أي أن هذه الشركة هي اللي غادي تكلف بكل ما يخص إنتاج الأعمال ديال هذه المغنية، وهي اللي غادي تنظم لها الحفلات والخرجات الفنيه كلها على العموم. وعلى اثر هذا فهاد الشركه هذه كتاخذ العموله ديالها على العمل اللي كتقوم به، اي ان هناك واحد البورسونتاج اللي كتستافد منه هاد الشركه. اي كل حافل او كل فنان والقيمه ديالته، اي هي كدير كل فنان عنده القيمه ديالته. هذا الفنان اللي غادي تربح معاه ماشي بحال هذا الفنان، لان كل فنان عنده جمهور كتير، سواء جمهور قليل ولا جمهور كثير حسب القيمه ديال الفنان. واللي هو معروف بان المغنيه والزوج ديالها قاموا بانتاج واحد الشركه اللي هي شركه وهميه، واللي هي فقط على الورق وليس لها وجود في الواقع. وكان بيناتهم واحد النسبه المئويه ديال الربح، اي بمعنى ان الزوج ديال المغنيه عنده حوالي 53 ولا 52%، وهي عندها حوالي 48 ولا 47% ديال في هذه الشركه، اي اللي هو متفق عليه. اي شركه انتاج فهي شركه عندها معدات، عندها ماتيريال، عندها مقر اللي هو معروف. اذا كل شيء هذا الشيء ما كاينش، اي ان كل شيء وهم في وهم من خلال هذه الشركه اللي هي ديال الزوج ديال المغنيه والزوج ديالها. فالشركه حاولت هذه الشركه البلاتينيوم حاولت تتصل بالمغنيه على التفاهم معها بشكل ودي، حيث ان المغنيه خالفت البنود المتفق عليها هي والشركه ديال الانتاج اللي هي بلاتينيوم، اي ان هناك واحد الشرط اللي هو شرط جزائي اذا قامت بدفعه صافي راه الامور غادي تكون مزيانه. فهما اي الشركه حاولوا مع المغنيه باش تخلص ذاك الشرط الجزائي. اي هذاك الشرط الجزائي ما يعادل حوالي 300 ديال المليون ديال السنتيم، وهي المغنيه جدات في هذه اللحظه، وهي تجاهلت الامور ولم تعير لها اي اهتمام. هذا في البدايه. لكن شركه البلاتينيوم دعات المغنيه سنه 2017، اي دعتها في المحكمه الابتدائيه، والمغنيه قالت خرج الحكم وتم الرفض وعدم الاختصاص. وهذا هو الدليل اللي غندير لكم اخوتي وجهوا فيه، اي ان الامر لا يتعلق بالمحكمه الابتدائيه، وانما الامر يخص المحكمه التجاريه. وبعد ذلك تم تمرير هذا الملف الى المحكمه التجاريه اللي وقفت عليه شركه البلاتينيوم، وقامت بدعوى ضد المغنيه في المحكمه التجاريه تحت بنود العقد اللي وقعته المغنيه مع الشركه. اي انه من البدايه المغنيه وقعت العقد مع الشركه وهي في قواها العقليه، اي انه كان هناك اتفاق كامل بين الطرفين.
ففي أي مجال أو في أي صفقة متفق عليها أو اتفق عليها أي إنسان بصفة عامة، إذا وقع أو بغى يوقع شي عقد يقوم بقراءته بتأني، وبعده كيوقع أو كيوافق على البنود ديال العقد اللي وقع عليه. وهذا ما فعلته المغنية مع هذه الشركة. فبمجرد أن المغنية وافقت على بنود العقد وقعت عليه، فهذا يعتبر الآن دليل ضدها. فهذه الشركة خوتي عندها نشاطات منذ فترة، وما عمرها طرا لها شي مشكل مع شي فنان الا مع هذه المغنيه هذه. فمعظم الفنانين كيتمناو يتعاملوا مع هذه الشركه هذه لانها عندها واحد السمعه طيبه والعمل ديالها منظم مع كل الفنانين، ولهذا فهم مضطرين يحولوا الملف الى المحكمه التجاريه. والقرار اللي خرج خلال هاد اليومين اللي فاتوا هو ان المغنيه غادي تخلص 3 ديال المليار ديال السنتيم، وهذا شيء اكيد ومؤكد وخبر مؤكد وصحيح من مصادر موثوقه. والمغنيه ما عندهاش هذه السيوله الماليه باش تخلص للشركه، والسبب في هذا هو ان كاع جميع الاموال اللي كانت المغنيه كتحصل عليها كانت كتحولها الى الكونت ديال الام ديالها. فالام عندها اكتظاظ، عندها اموال كثيره في الكونت ديالها. فهذا اذا اضف الى هذا فان البنود ديال العقد اللي وقعته المغنيه كيلزمها ما خصهاش تعمل مع اي شركه مهما كان نوعها الا مع شركه بلاتينيوم. لكن المغنيه خالفت البنود ديال العقد، وهذا ما جعل الشركه تقدم دعوى ضدها، وبالتالي حكمت المحكمه التجاريه على المغنيه باداء 3 ديال المليار ديال السنتيم. فإذا المغنيه ما قدرتش تخلص هذا المبلغ فإنه سيتم الحجز على الممتلكات ديالها كاملهم وعرضها في المزاد العلني. وإذا المهم هذا الشيء هو اللي غادي يطرى لها كاع اذا جاب الله ما قدرتش تخلص هذيك الاموال، غادي كاع الممتلكات ديالها والعقارات ديالها غادي تعرض في المزاد العلني. واذا لم تكن هذه الممتلكات ما كانتش هذه الممتلكات تفي بالغرض المطلوب فان المبلغ المتبقى غادي تدوزو حبس. واضيف الى هذا ان المغنيه ما خصهاش تتعامل مع الزوج ديالها من خلال الشركه الوهميه ديالته ولو كان زوجها، لانها عندها واحد العقد مع شركه اخرى اللي هي بلاتينيوم. فإذا مشاو للخليج وما خلصوش هذا المبلغ فإن المصير ديال المغنيه هو السجن. ومن كل شيء هذا الشيء يمكن لنا نقولوا ان هذه المغنيه هذه كتصرف بواحد التهور، وربما نقولوا على ان انها والناس اللي كيحيطوا بها ما عندهمش خبره في مسائل مثل هذه ما ذكرناه، وانها ما عندهاش شي مستشار او شي واحد اللي يمكن يعلمها ويوريها القانون اللي خصها تلتزم به. اي ان هذا اي فنان خصو يلتزم بقوانين اذا كان دار شي عقد مع شي شركه، وخاصه عندما يوقع عقد مع شركه انتاج، وما هي العواقب اللي كتنتج عند الاخلال او تجاهل هذه البنود. فالمغنيه قلناها من قبل فهي كتقوم باعمال اللي هي غير محسوبه العواقب، وبالتالي كتورط نفسها وكتخرج على راسها براسها. فهذا ما حصل لها مني قامت بالاخلال بهذا البنود ديال هذا العقد، اضافه الى ان اول شيء دارته دخلت راسها كذلك مع عصابه اجراميه اللي هي عصابه حمزه موبيبي، لا لشيء والا الانتقام من فنانين اخرين قصد ان تستحوذ على السوق ديال الفن. لكن كل شيء انقلب عليه. فالمثل المغربي اش كيقول؟ اللي حرت الجمل دكو. فهي كاع دوك الاموال ودوك المداخيل اللي كانت كتجنيها من الغناء كانت استحواذ منها على في الحفلات والسهرات اللي يمكن الفنانين الاخرين مساكن يتنفعوا منها او يكسبوها. لكن المغنيه ما بغاتش هي شنو هي ما بغاتش حتى شي واحد يتنفع معها من المداخيل ديال هاد السهرات والحفلات، واعتمدت على الحساب المشؤون باش تشهر وتخوف دوك الفنانين باش ما يبقاو يديروا حفلات ولا يكسبوا حتى هما الرزق ديالهم من الفن. هاد الفنانين وبالتالي فهم ما غيستطيعوش المجارات ديالها، وكتبقى جميع المداخيل او النسبه الكبيره من المداخيل تكون لصالح المغنيه. ولكن كل هذا سيذهب في مهب الريح، حيث المثل كيقول اللي بغاها كاملها كيخليها كاملها. هذا الشيء اللي طرا للمغنيه، هي بغات كل شيء المدخول ديال الاموال
واي اموال خصها تكون هي تدخل الكونت ديالها، الاخرين ما عندها السوق فيهم. اذا هي لهذا اتخذت هذا الحساب ديال حساب حمزه مومبيبي كوسيله باش تردع الاخرين باش ما ينافسوها، اي باش ما يكون عندهم باش ما تكون هي الحصه الكبرى، اي تكون عندها حصه الاسد من المداخل الماليه اللي كتجنى من هذه الحفلات والسهرات. لهذا اش يمكننا نقولوا بان هي بغات كلشي المداخل يكونوا لصالحها، لكن كل هذا كما قلنا مشى في مهب الريح. وبان الامور هذا الشيء اللي جرى للمغنيه فالمطبات تتكالب عليها، وبدءا بقضيه ديال حساب حمزه مومبيبي هي الان في المحكمه الابتدائيه، الى القضيه الجديده اللي هي قضيه شركه البلاتينيوم اللي هي كاينه في المحكمه التجاريه، اللي هي جات نتيجه الاخلال بالبنود العقد اللي وقعته هذه الشركه مع هذه المغنيه. ولهذا يمكننا نقول بان هذه المغنيه هذه هي اللي درت هذا الشيء راسها، هي اللي بعد توقع راسها في هذه المشاكل، هي اللي كتقلب على المصالح الذاتيه ديالها، متجاهله القوانين، متجاهله الناس. وهذا كل ما لدينا اخواني اخواتي، والى حلقه قادمه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.